انا من بغداد. وياك وياك. من وين؟ من بغداد. على راسي انت وبغداد. انت من وين؟ انا من سليمانية. يا اهلا وسهلا بك. حياك الله، شو اسمك؟ إيه بس ليش ضام نفسك؟ والله ما ضام نفسي، ولا ضام نفسي. اصلا ضام نفسك ولا هاي السوالف؟ اضحك، انت مو هليت. انت شو اسمك؟ انا اسمي نغم. الله يجيب اسمك يخبل يجنن. الله عليك. طبعا شلون صرت؟ انا قلت هسه خليني افتح والله البرنامج، فتحت هسه البرنامج طلعت انت قبل. يعني شلون صدفة، سبحان الله، اول ما فتحت البرنامج جيتك اني. الله قد يحبك. معدل الصدفة هاي. لعد الله قد يحبك يعني. والنبي. يعني انا هم اول مرة اخلي البرنامج. اول مرة تدخلي والله؟ اي والنبي محمد اول مرة ادخل البرنامج، حبيت شوية اسوي style جديد يعني. انا هم اول مرة ادخل، اقول لك يعني اذا هسه يروح البرنامج تروحين تختفين مو بالله؟ اكيد. لا لا فدوى الهلوجي. وين شفت وجهي؟ والله ما تدري هسه لا okay زين انت ما شفت وجهي راسا. اضحك اضحك ما يخالف، okay هسه راح تضحك، okay تضحك علي ماكو مشكلة، راح ازعل اني. لا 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 تسوي، لا راح ازعل. لا الله عليك، لا لا الله عليك، الله عليك عندك شو اسمه اسلوب شيء. okay زين okay، بس انت ماكو مشكلة، راح انطيك الصفحة مال الفيس مالتي، بس انت ايش قلت لي؟ قلت لي وداعت وجهك، انت وين شايف وجهي؟ وحق هذا الله ما شايف. زين اشوفك شكلي؟ اخاف تشرد. عمي لا شرد ولا هاي ثابت. والنبي خاف تشرد، خاف تغير علي. رب ابليسك والله عمي ما تغير. اقول لك ليش سجل رقم تليفوني يمك على الفايبر. لا اوقف اوقف، اوقف رقم تليفونك، لا اوقف رقم تليفونك، اشوفك شكلي اول بداية يجوز ما يعجبك. يا معود يعجب والله يعجبني والله يعجبني. دبا لا عادي خل اشوفك. يابا بس باوع لي صدق الله. اضحك. يعجبني يا معود. هلا فيك، هاي اني. شوفني. اقول لك يجنن والله صادق. انا مشده، انا مشده والله. لا شد يا ابو شد. لا لا البرنامج مالتك جديد اول يوم، الله يستر عليك. ايوه اول يوم واخر يوم وهسه بعد لا تخلي، الله يخليك. ولا اخليه صدق ولا اخليه. يا ابو.